السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد مساحة المستطيل. معنا هنا في مستطيل، هنا المطلوب إيجاد مساحته، وفي علوه مستطيل آخر صغير معلوم مساحته 10 سنتيمتر، وعندك هنا طول الجزء ده هنا 6 سنتيمتر، وفي الأسفل القاعدة الكبيرة دي كلها طولها 10 سنتيمتر، والجزء الصغير اللي موجود هنا بيكون 6 سنتيمتر. المطلوب طبعا إيجاد مساحة المستطيل الكبير هنا. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان هندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا ده مستطيل اللي في الأسفل ده، ويجعلوه أيضا مستطيل هنا. يبقى الضلع ده اللي موجود هنا المقابل له مين؟ هذا الضلع. الاتنين دول متساويين، يعني هنا ده 10، يبقى بالتالي هيكون الجزء كل ده هو كمان 10 سنتيمتر. طيب الجزء ده عبارة عن 6، يبقى إذا الجزء اللي هنا ده كام؟ عبارة عن إيه؟ عبارة عن هنا 10 ناقص ال6، أدي 10 ناقص ال6 يعني بيساوي كام؟ بيساوي 4. يبقى عرفنا للمستطيل الصغير الجزء طول الضلع ده 4. طيب والمقابل بتاعه مين؟ المقابل بتاعه الضلع اللي موجود هنا، يعني إذا ده هو كمان بيساوي 4 سنتيمتر. جميل. طيب هنبتدي هنا نشوف طول الضلع ده الكبير ده كله عبارة عن 6. تمام. طيب الجزء ده هنرمز له بالرمز اكس، الضلع اللي هنا ده اكس، وانت عندك كل ده عبارة عن 6. يبقى اذا الجزء اللي علوي، الجزء ده اللي هو الضلع ده يعني عبارة عن ايه؟ عبارة عن 6 ناقص اكس. فاصبح انا البحث عن قيمة اكس هيسهل لي حاجات كتير. هنقدر ان احنا نوجد مساحة المربع المستطيل الكبير ده اللي في اسفل هنا. فبالتالي انا هشتغل على المساحة للمستطيل الصغير اللي موجود العلوم هنا، يعني مساحة هنا المستطيل الصغير هنا. يبقى مساحة المستطيل هنسميه المستطيل واحد، نسمي المستطيل ده واحد. يبقى مساحة المستطيل ايه؟ هنا نسميه واحد صغير يعني، والمستطيل ده هنسميه هنا 2. يبقى ده 1 و2. مساحة واحد بتساوي ايه؟ طبعا لأنه مساحة مستطيل بيساوي الطول في العرض، فعبارة عن 4 مضروبة في كام؟ 6 ناقص اكس، يعني بتساوي المساحة معلومة أصلا، يعني موجود معايا 10. 4 في 6 ب24 ناقص 4 اكس ناقص 4 اكس. طيب يبقى هنا 10 بتساوي ادي هنا، او هنا نضيف على طول عشان نتخلص من الجزء ده، نضيف المعكوس هنا. يبقى نضيف -10 للطرفين، -10 هنا. يبقى الاتنين دول بالسلامة. يبقى هنا صفر بيساوي هنا 14 اهي، ناقص 4 اكس. هنودي الاكس الناحية التانية، يبقى 4 اكس بتساوي ال14، ومنها هيؤدي ان قيمة اكس بتساوي هنا 14 على الأربعة. 14 على الأربعة يعني بتساوي هنا 3 في 4 ب12، باقي 2 على الأربعة يعني نصف. يبقى 3.5 سنتيمتر. يبقى إذا جبت قيمة إكس اللي هي دي بإيه؟ ب3.5. وبالتالي أصبح سهل جدا أجيب مساحة المستطيل التاني اللي هو المطلوب في الأسفل هنا. الطول في العرض يعني عندك هنا كان عبارة عن، يبقى 10 تضربها في 3.5 يعني هتساوي 35 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.